Express and Chill. في Express and Chill الليلة باش نحكي على série اللي لازم نرد بالي شنو لازم نقول déjà، على خاطر كان نحرق épisode ولا حاجه. سيء. ça y est، l'équipe digitale باش تتغش عليا. donc ال série نتاعنا اسمها Le Tailleur، titre original اسمه تيرزي كيما عندنا نحن. série مازالت كي خرجت عام 2023. الحلقة تقعد 40 دقيقه، 40 45 دقيقه، drame، romance، histoire de famille، هذا كله في série بركه. en plus série المرة هذه مش امريكانيه، مش فرنساويه، مش انجليزيه، اما تركيه. و bien sûr الحقيقة bon فيها كان الحقيقة حسيت شوية des épisodes، mais pour l'instant ça va، saison بركه. شنو شوية des épisodes؟ معناتها فيها كان 7 épisodes، معناتها مستانسين donc les séries عرفت ديما معناتها ال saison الاولى الاكثرية à partir من ال 8 وانت طالع حتى لل10 ولا ينجموا يوصلوا حتى ال 15. حسيت شوية 7 épisodes، mais في حقهم باش ما يزيدوش. كيما يحط لك Netflix le temps d'un week-end، تكملها في week-end هذا. نعرف شكون اللي كملها presque في ليله، الشعرة بركة اللي كملها في ليلة كان ما هزتهاش النوم. donc ال série نتاعنا كالعادة والعوايد نحكيو عليها من بعد ال bande-annonce. وش قعدنا تو كالعادة في Express and Chill، كالعادة والعوايد نتعديو مع بعضنا ال bande-annonce ومن بعد نزيدوا نحكيو اكثر على ال série نتاعنا نتاع الليله. Bonjour, bienvenue. Payami. Bonjour Payami, je m'appelle Firouz. C'est ton père autant que c'est mon fils. Ne l'oublie pas. C'est le jeune maître, il est là. Monsieur Payami est là. Esvet, elle est partie. Elle m'a quitté. L'épouvantail est à la maison. Papa. Je valse avec Esvet et je me penche vers elle. Nos regards se croisent. J'aimerais qu'elle soit là. Aide-moi à la retrouver, Payami, s'il te plaît. Dimitri! Tu es le seul en qui j'ai confiance. Toi et moi, on est frères de sang. رجعنا من بعد ال bande-annonce. كي تشوفوا تحسوها bande-annonce sombre برشا، ياسر فيها غموض، وكيما اسم كيما ال série مش كيما الاسم، خاطر من الاول تسمع Le Tailleur تقول série عادية sympathique، تشوفوا juste une histoire du monde de la mode peut-être. Voilà، mais المرة هذيا باش ندخلوا في ال côté معناتها باش نشوفوا هو تيرزي un tailleur معناتها معروف على الاخر. فما l'histoire مع هو déjà مع ال famille، باش يدخل ال famille نتاعو. donc l'histoire معناتها حياته elle va être chamboulée شوية من شراء une histoire de famille، ما ندخلوش في les détails. فما en plus ال meilleure amie نتاعو والمراة اللي باش يعرس بها اللي هي حكايتها حكاية اللي هربت من عند ال meilleure amie نتاعو تلقى روحها بحذاها هو. donc هو ما يعرف حتى شيء، هو juste يحب يخدم خدمته، يخيط الروبه نتاع المراة ويمشي على روحه، ما يلقى روحه من بعد في impliqué في حكاية، impliqué في حكاية. donc باش تولي من اللي كانت حياته عادية juste un tailleur و célèbre معروف، باش يلقى روحه في des histoires معناتها في histoire مع ال meilleure amie و censée اللي تكون مرته، مع ال famille من شيره اخرى. donc برشا suspense، برشا غموض، فيها côté sombre، وهذا من كل معناتها حياته ما عادش تكون منظمة كيما العادة، باش تولي chamboulée bouleversée باللي يستنى فيه ويستنى فيكم انتم في les 7 épisodes اللي تنجموا تلقاهم على Netflix. وهكا نكونوا كملنا Express and Chill نتاع الليلة. En tout cas هي فيها غموض وانت خليت الغموض هذا، donc مانيش عارفين ياسر. العينين عليا، العينين عليا. À découvrir، نعطيوها فرصة. En tout cas c'est une série turque، والحقيقة رينا اللي les productions turques معناتها مختلفين برشا على المسلسلات اللي نراوها، اللي معناتها نراو انه نفس الحكاية تتعاود وغيره. Donc فما تجديد، فما خدمة كبيرة قاعدة تصير، و à découvrir نكتشفوا cette série اللي اسمها Le Tailleur واقترحتها علينا في Express and Chill. خليكم معنا، خليكم مع فاصل مع الموسيقى هذه ميادة الحن.